نحن شمس لا تغيب، لو دعا الداعي نجيب، نرجع الحق السليم، ننصر الأقصى الحبيب. فيه خير الخلق صلى، إنه نعم المصلى. مهبط الوحي الأمين، مبعث للمرسلين، قبلة للمسلمين، مبتغى للفاتحين. فيه خير الخلق صلى. السؤال السادس: أي هذه الصور المسجد الأقصى؟ نعم المصلى. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. استمعنا معكم إلى هذا السؤال المهم جدا: أي من هذه الصور الثلاثة هي صورة المسجد الأقصى؟ هذا سؤال مهم للغاية، ينبغي أن نقف عنده وأن نستحضره حتى لا نتأثر بالآلة الإعلامية المضللة التي تركز على جوانب وتهمل جوانب أخرى. في حقيقة الأمر المسجد الأقصى هو مسجد عظيم له تاريخ مجيد. مكانه وتحديد معالمه وتحديد حدوده هو أمر توقيفي منذ أن وضع في عهد آدم، وتوالت على هذا الأمر الأجيال وتعاقبوا على معرفة مكان هذه البقعة المباركة. في الحقيقة المسجد الأقصى كما يظهر معنا في هذه الصورة هو جميع ما دار حوله السور. هذا السور هو جزء أصيل من المسجد الأقصى، فكل ما دخل هذا السور يسمى المسجد الأقصى، بخلاف ما يظن الكثير أن المسجد الأقصى هو هذه الصورة التي فيها القبة الجميلة الرائعة ذو اللون الصفراء، هي هذه المسجد الأقصى، لأنها معلم جميل وبنيت بطريقة معمارية وهندسية رائعة، بل هي من أعظم وأجمل وأروع معالم المسلمين عبر التاريخ حتى الآن. لذلك يركز عليها الإعلام ويركز عليها اليهود على أنها المسجد الأقصى. لماذا؟ لأن من نظريات بناء الهيكل المزعوم هو أن ترفع هذه القبة وتخرج خارج أسوار المسجد الأقصى، ثم يوضع ويبنى الهيكل في ساحات المسجد الأقصى. فالحقيقة الذي لابد أن نعرفها أن المسجد الأقصى هو كل ما داخل السور، والمسجد الأقصى هو المسجد الوحيد في العالم الذي فيه من المعالم المتنوعة ما لا توجد في غيره من المساجد إطلاقا. فالأسوار جزء أصيل من المسجد الأقصى، وفيه المآذن وفيه الأبواب وفيه القباب وفيه المصاطب وفيه أسبلة الماء وفيه الآبار وفيه المكتبات وفيه المدارس وفيه الساحات وفيه الأشجار، وكل هذه تعد هي المسجد الأقصى. وفيه الأماكن المسقوفة التي هي فقط قبة الصخرة التي مساحتها 1000 متر مربع تقريبا، هذه القبة الجميلة التي تستند إلى مثمن متساوي الأضلاع. وكذلك في مقدمة المسجد المصلى القبلي بمساحة 4500 متر مربع، وحقيقة مساحة المسجد الأقصى كاملا هو 144 دونم، أي 144 ألف متر مربع. فإذا اقتطعنا منه هذه الأجزاء الشاسعة وبقينا نتوجه إلى قبة الصخرة أو المصلى القبلي، فإن أجزاء كثيرة منه ستضيع. ففيه قبة الصخرة التي بناها عبد الملك بن مروان، وفيه المسجد القبلي المصلى القبلي مسجد عمر الذي أول ما أسسه وبناه عمر بن الخطاب عندما فتح المسجد الأقصى ويتسع ل1000 مصل وتوسع. وهذا المبنى الموجود الآن المسقوف هو منذ عهد الأمويين. وفيه المصلى المرواني الذي هو عبارة عن تسوية في الجزء
الجنوبي، وفيه قبة السلسلة، وفيه حائط البراق الذي يسميه اليهود حائط المبكى. وأبعاد أسوار المسجد الأقصى من الجهة الجنوبية هو 281 متر، ومن الجهة الشمالية 310 متر، ومن الجهة الشرقية 462 متر، ومن الجهة الغربية السور الذي فيه حائط البراق 491 متر. هذه كلها هي معالم المسجد الأقصى الذي لابد أن نصر على إظهارها كاملة. إلى أن نلقاكم وحقيقة أخرى وبرقية جديدة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحن شمس لا تغيب، لو دعا الداعي نجيب، نرجع الحق السليم، ننصر الأقصى الحبيب. فيه خير الخلق صلى، إنه نعم المصلى. مهبط الوحي الأمين، مبعث للمرسلين، قبلة للمسلمين، مبتغى للفاتحين. فيه خير الخلق صلى، إنه نعم المصلى، إنه نعم المصلى.